خويا، s'il te plaît، معليش تعاوني؟ الضحية. كان لي سيدي داخل ال poste، ما قدرتش نخرجو. السلام عليكم خويا، معليش تونديري service؟ الضحية. تونديري service، واسمو السيدي حصل لي داخل ال poste، اذا تقدر تجبده لي s'il vous plaît. كان رجلا طيبا قبل أن تناديه ياسمين. اسمح لي. ركب. على القلب باش ما الناس ما قولبت. ما فهمتلوش، تبروك على السيدي، ما عرفتش كيفاش نخرجو. ما على باليش، ما حبش يخرج لي كاع سيدي. انت منا؟ لا. منين؟ عنابة. الله يبارك، خيار الناس، شحال نحبها عنابة. عجبه الحال مسكين. صبري، الله يبارك خويا، خيار الناس. منين؟ جيجل. الله يبارك، خيار الناس. اسمك الله؟ الله يبارك، الله يبارك. عندكم واحد l'accent. عجبه الحال مسكين. اهدر لي بالعنابية، اهدر لي واش راك؟ ça va. تدخلوا ça va. باصة. نحبهم العنابية، نموت عليهم. شوف اش دابا اختار، اش دابا اشوف اشوف احبط، ارواح ارواح اروح هنا، واش ندير معاهم؟ واش ندير معاهم؟ سيدي بركة، جبت سيدي. عرفتيها؟ لا قاعدين مع اختي في طوموبيل. لا، مانيش قاعد في طوموبيل يا خويا، اسمع. حرت ولا؟ اش دابا اختار، واش ندير معاهم؟ اشوف ارواح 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 ارواح، احبط احبط، خليك ابدا، خليها خليها، ارواح. هي قالت لي عاوني. تحرش بيا، تحرش بيا، شكون انت يا اخو؟ لقيتك قاعد مع طفله اختي، تحرش بيا يا اخو. والله العظيم، اقسم بالله، اقسم بربي العظيم، كي جت قالت لي نحي سيدي، اقسم. الطوموبيل ديالنا هذه، الطوموبيل ديالي. اللي جبت فيه برك. علي شدوا شدوا. والله ما كان والو اخويا، ربي ريح ريح. يعيشك. شدوا يا اخو. ربي يعيشك. يا أخو. اروح اروح انت. يا اخو ما تفهم والو، لقيتك قاعد مع طفله في الطوموبيل يا اخو. نديروا عفسه شابه يا اخو، معليش يا اخو، يا اخو تشاهدوا معنا يا اخو، دوكم في التحلة تديها مرتك تدبر راسك، هي ما تدخلش للدار، وانت كان ما تديهاش والله ما تدخل داركم خو. يا اخو الطفلة هذه خوتنا حنا، خاوتها بنت، بالك ها ريح. دوكا نتوما نصيبوا solution اللي تساعدنا. يا اخو يديها يتزوج بها، لقينا في الطوموبيل معاها يا يا اخو. ودي ما كان والو يا خويا. لا، لا يا العين والراس. فتح. العين والراس. فتح خويا فتح يا اخو، تشهد معنا تشهد معنا يا اخو يا اخو. يا فتح فتح normal. فتح، اروح هنا قدامه، اروح قدامه. اصبر. هذه خوتنا قاعد معاه في طوموبيل، واش كنت ديري معاه؟ ديري معاه، نهضر معاه. كنت تسنى فيه تقولي لي عطيني طوموبيل نقرا. روح عليهم. تخافوا تروح الفاتحة. حافظ. ارفد يدك اقرا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، اياك نعبد واياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، امين. مبروك عليكم خالد، خليه يحكي معاهم، خليه يحكي معاهم، خليه يحكي يا اخو، يا اخو ما راش نلعبوا يا اخو، ما راش نلعبوا يا اخو، احكي معاها قصة معاها، خليه يحكي معاها يا اخو. دبري راسك او راجلك دوكا، دبري راسك. احكي معاها، احكي معاها يا اخو، احكي معاها، دبر راسك مرتك هذه يا اخو. الشيء ذا. ما تضحكش ما تضحكش. قولي لي. caméra cachée. هاي كاميرا، هاي كاميرا، هاي كاميرا. oui. مبروك عليك. الله يبارك عليك فيك. جديد. يعيشك. يا خويا زوجناك، واش تقول المشاهدين في رمضان؟ والله واش راح نقول لهم، صحة رمضانكم. واش رايك في العروسة؟ الله يبارك. بالبركة يا خو. يعيشك، العقوبة عليكم. صحة فطوركم الشعب الجزائري كاع يتيك، ونشكر قناة النهار. بارك الله فيك. بركة. ربي يسهل. إن شاء على الله. خير. صحة. سلامة. سلامة. سلامة.